ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العالمين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. बस सुभान अल्लाह माशाअल्लाह सब बच्चे कहते हैं। अब दूसरा सवाल होगा। अल्हम्दुलिल्लाह अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال